شوف اخا رضا، القضية واكحه، ما هز معايا الترياق. راه تينا راسنا تدير بحال انت بوحدك اللي حاس. يا ربي تخرج هاد النهار بخير. شوف اخا سيمو، دير فيها ولد ماما غطيني ماكدولاي هذا. واخا رضا، علاه حنا وجا هنا؟ ومال هنا بيخلعنا هادشي كيف والو. ونزيدك واحد القضية ديرها في راسك، شتي هاد كيليميني اللي جالسين هنايا عز واقف والو، النخوه على النخوه والحزقه. صور. اقول اسمع، يحيد عليا هذيك الرعده، وماشي تا نكونوا جالسين لداخل عاد انت بغيتي تهضر في التليفون ولا انا جاي من الطواليت وديك الهضرة. يا وكد معايا، خليني نطلق عليهم السلوكيه، تبدا كاتهنشر كاتهنشر، تيبانوا لك البنيات تحلوا، وديك الساعة اراك المنكي. ديك شبيله. يولي ولا. ما قتلوني. ما حياوني. ديري لك هس. اللي عطاوني. الحرامي. ما يموتش. جات يا خضار. بركة عليك لا تدوخ، شتي انت ما عندي ما نتسالك عزوه. والله يا خويا الله شدتني هاد النخسه تاني، وزايدينها بالجوع، المعدة كتلصق. اسمع، المصرى الكبير تيتكلم. بركة عندنا ما الطبوحيت ديال والو، والله ما نعقل لك على هاد الهضرة، راه بيت فلت عليك هاد القسيس، ندخلو نعمرو المصران وديك الساعات ندردبو. اخا اي شي حاجة نعميو بها الجوع، راه الركابي علاش شنو هما كنت بقاو. معانا. لا لا، ما طرج ليك خفي نتاع معايا والو. خالد، مصارني. تسنى نضرب واحد الطليله دغيا واني جاي. كلشي ها يا المعلم، تيتي زيد تسنى، زيد زيد اخا السيمو. جاو. تشوف ضرب طليله. واه. ويطل. واش زين داكشي؟ سير خضر عويناتك. وباش غنخلص هذا؟ راه قلنا لك خرج هاد السوق، تبعني واسكت. شوف فاش ندخلو عندك تعطي لشي وحده التليفون ولا تقول لها فين ساكنين. واخا. يا المهم شوف دابا الحطه كي تتبان، واش هي هذيك؟ cinq cinq. يلا تبعني. بلاتي نستيكيو الحالة، شوف واش بنادم ديانا دي. هذاك المعلم كتبان ولد كيكو، زيد طلقنا box. صافي يا صاحبي، غيب دير المشيات الشبعان. جينا فيها. يلا يا خويا تبرقي. ها هو راه بنادم اللي ضارب على العين تيبان full HD. ريتينا المعلم. اجي بعدا، شكون اللي غادي يخلص هاد الكوكا؟ ايوا اصبري يا صاحبتي، ال victimes جايين خلاص. واخا لالا فاطمة الزهراء، ما تقولي ليش هما هادوك اللي جايين من ليه؟ ها ويلي، انا ما عمرك شفتيهم. ايوا نوضي جمعي الوقفة، ديري بحال ما كتعرفيهمش. حولينا تعطلنا عليكم، راه حنا غير في البلاصة ما لقيناش فين نبلاصيو الطوموبيل. oui parce que الطريق عامرة. salut، bonjour، bonsoir، تبارك الله عليك جمال. حوليا ما تسالمتش معاكم، العقل راه مشطون. اش هاد الجلسة الطبلة خاوية؟ راه درنا كاسكروت عاد. عطوه شي حاجة تنجيو. pas de problème. ساعة ونص هادي وحنا كنتسناو فيكم. ايوا فين هي الكلمة السي رضا؟ خليتينا كنتسناو، حشومه عليك، خاصمنا مع مول الطاكسي على ايوا راه انت قبلكم. اللي غادي تخلصي الحق، انا سكتي بركة من الهضرة. اللي دوزتها لك على وجه هاد الناس. صراحة الله حنا اللي درنا فيها، حنا اللي غادي نخلصوا الحق، ما تضربوا حساب. فكرتيني، التليفون بقى في الطوموبيل ياك؟ والله يا خويا رضا البسطه من سينا في الطوموبيل، ديما كتريطنا في هاد البلانات ديال والو. غزالات اش حبات الخاطر، ما تحشموش ولا نبقاو جالسين هكا، شوف فيا نشوف فيك طاجين الحوت. صاحبي شي plat وكثر الكاشير وشوف هاد بوركابي اش بغا. جوج plats وكثر الفريت وعندك تنسى الكيتشوب. خذوا راحتكم. نتوما مالين الخير واللي حبات الخاطر حنا موجودين. تكايس على الطباصل بيت هرسو. خلي هذيك القنصه خلي. هيدو الشيكا وخشيو في وجهكم، العيد راه مرة في العام. البنات واش ما تتاكلوش la dinde؟ هاديك الكبيده ما بيتيهاش، عندك يدك. قولي البصله راه مزيانه لك السخه. ايوا اختي لا اختنا رجال رضا والسيمو كاع ما قالوا لينا فاش خدامين. خدمتنا هي يكون كل شيء شبعان. واختي كاع ما بغيت تقضى عندك هذاك الفريت. ايوا على هذا الحساب نتشاركوا الطعام. غزالات الا شبعات الكرش كتقول للراس مولا كيس تيتسنى هاني جاي. يا بركة عليك نوض تقعد. بلاتي نكملوا هاد القتيبات. نوض جمع له كفاره، البنات مشى عليهم الحال. حط هذاك القتيب. على عرض الله اخا رضا. البنات خذوا راحتكم، كلوا غير بشوية عليكم، نخلصوا وحنا جايين. الله يخلف. يلاه زيد طلق راسك زيد. الناس اللي عايشه. واش شفتي كي كانوا تياكلوا؟ قولي يا اختي ما عمرهم شافوا النعمة، شوفي كي خلاو هاد الطبلة. ايوا الناس اللي واكله رزقها. بنادم هو اللي يعالج راسو براسو. يلاه طلق راسك. فين غادي؟ يلا نديوها معانا. حاشاك شتي الطمع فين تيوصل، خليهم تيوقفوا عليهم السربايه ويخلصوا من جلدهم. كاينه. خلي بنادم يتشمش. قول لي القضية فيها كان هنا. على سلامتك عاد عقتي. راه برا بنادم عمرو مصران. يلاه بدل دابا قبل ما يوقفوا صحاب الحال. قالت لك خلص الحال. désactiver هذاك ال compte في فيسبوك.